مساء الخير مشاهدينا، وكل عام وانتم بخير، وكل سنة وانتم طيبين. ينعاد علينا وعليكم العيد بالخير واليمن والبركات. الدم بيحل الدم، سامحني يا والله. مشروع فني كامل هو طبعا متبنيه زوله. فانا والله مع المقولة اللي بتقول انه انت ماشي اي حتة افترض تكون مهندم، لكن عندي فكرة في راسي انا والله صراحة ماكلاني في قلب، دار اوصل الموضوع ده. يعني احنا البلد دي امانه، يعني امانه كبيرة في رقبتنا شديد جدا. ولد والله قلبه أسد. يعني انت وديتنا عالم تاني. كويس انه غششتنا شوية، الفيديو بتاع الفيديو كليب بتاع زولو في الصحراء حيكون. تعرضت للنقد كثير يا زولو. يا جماعة التحية لزولو للامكانيات الكبيرة دي. زوروني كل سنة مرة، حرام تنسوني بالمرة. شجرة كان هوززت يا هبوباي يا أبلاي. اشرح لنا. طيب. أبلاي هو يا سيد حواي نبع الفرح، يا أجمل إحساس بالأمان. الزمن ما عدى مبسوطين سريع نهائي. وردية الزمن الليل سرقنا. انتهت بسرعة. الزول قاعد في حاله مشغول في باله، الزول قاعد في حاله مشغول في باله. يلا أي انتي يلا أمشي. دي العيدية وصل النية وردة حب من سودانية.